الدراري، هاد اللعيبة هادي شعلنا على العافية، شو قداش تنفخات بالرجوله، ما عرفنا شنو كيبان لي ديك الفرماج. انا الاخوان، اللهم بارك. اسمع اسمع. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ الامور هانيه، صحتكم بخير. اليوم جينا للبريه وغنطيبوا كوزاميه انا وواحد العشير ياسين. انا شوية غنقدموا لكم وان شاء الله كنتمنوا كلشي يدوز بخير. خليكم معنا غنبلبلوها ان شاء الله. الخوت، هاد la tente هادي ما ركبناها حتى راسنا حماق مع دوك العصيات ديالها ديال وحده صغيرة، وبقينا كنلاصقوا شي مع شي، شي مع شي، والعواد ديال التحت غير مديبانين غير بالعواد ديالنا ديال البرية. راه وريتهم لكم في الدخلة ديال الفيديو باش تثبتناها. المهم قادينا la tente وغادي نقادو دابا الطبيله وغنقادو الاشاويش، وخليكم معنا. ياسين، وياسين اش بالك اخويا فهاد la tente؟ La tente مزيانه، واخا عذبتنا شوية ما كاينش مشكل. ضروري. اش غدير؟ السلام عليكم الاخوان، غنوريكم انا وياسين شنو جبنا معنا، ال matériel والادوات اللي جبنا معنا والماعن شنو غادي نطيبوا باش تعرفوا نتوما شنو جايبين معنا. المهم ياسين، لقي شي تحية للاخوان. تحية للاخوان، غندير معكم شي اكله مزيانه. يلا مد لي ياسين خلينا نوريهم شنو. بلاتي نضرب الكاسكيطه، راه الشمس ضاربه فيا صاحبي. هادي كاسرونه صغيرة، هادي غنصوبوا فيها البيشاميل وديال بالحليب ديال الكوزاميه. زيد هادي غنقليو فيها الفريت اللي غنديرو في الكوزاميه ان شاء الله. هادي هنا عندك الزبدة، راه لي غير المواعن خلي هادشي حكاك الخوش. هنايا بانيو هذا فيه الدجاج، بانيو فيه الدجاج، وهذا بانيو هادي حطو هنا. غنطيبوها الخوت في هاد اللعيبة هادي هنا فين غطيب الكوزاميه، وغنغطيوها بهادي وغنحطو الجمر هنا الفوق، غنضربو papier aluminium وغنحطو الجمر باش طيب حتى ديك الفرماج اللي يكون الفوق حتى هو يطيب. المهم هادشي راه معروف شنو هو. بريريد ديال هادشي هذاك ضروري، هذاك هو اللي العمدة بزاف ليا هذا ياسين. هذاك هو اللي عليه كلشي. البراد ديال هادشي كيطيب فوق الفاخر. خليني عاوتاني من ديال البوطه، والله الا خليني من ديال البوطه. حاجة اخرى هادو معيقات العيبات. صافي داكشي اللي بقى، صافي غنشوفو داكشي شفيه. هنا كاينه العطريه وكاين السكر وهادشي. هنا كاينه البطاطا وكاين الزيت وكاين الفرماج. هاد الفرماج هذا راه عنده سميه اخرى نسيت عليها، ما عرفتش يقولوا ليه، موزا. بعدا هذا فرماج، المهم موزاريلا وفرماج، papier aluminium. كويسات، وهذه هي اللي عليها الكلشي. هذه ان شاء الله غتضرب معنا طور حرور. هاد الكراد هذه عقلوا عليها مزيان. هذا الدقيق، الدقيق هذا كتخلطوا مع الحليب ديال البيشاميل باش داكشي كيعقد. صافي داكشي اللي كاين. هذه قريعه الماء، هذه اللي بغى يشرب ها هي. الخوت ياسين غيمشي يجيب لينا مويها، ما جبنا غير الماء ديال الشريف، فهمتي؟ الماء باش غنغسلو العيبات ونطيبو ما جناش معنا. ياسين في الدم، سير اشي، سير على مولاك. الدابة قاضي غارات، الدابة راه كتنفع صاحبي. تضرب على رجلك في هاد الشمس هادي، ترى كاينه الشمس. الدراري ها هو تهلا فينا ياسين، كاع جابنا جبوديزات. جبوديزات ماشي كاع وحده. اش كاين ياسين؟ ناضي. كاينه الشمس بالرجوله، الشميشه. ها ما قلت ما والو، ريحنا فيه. مرة اخرى، مرة اخرى عرفتي فين غنمشيو لهم؟ الغابة، الغويبه مزيانه، هنا كاين الشمس. الدراري البوديزات راه جاو، انا غنمشي نجيب العود باش نصوبوا الفرينة. ها هي الفرينة فين هي؟ ها الفرينة فين ياسين؟ راه حدا ياسين. ياسين انت غادي تصاوب العباد صافي؟ صافي انا قد. اش تصاوبت؟ نقيو البطاطا. انت نقي ليها البطاطا، انت غسلها ونقيها، انت بطاطا فريت، ضربها بطاطا فريت صافي. غنمشي نجيب العود ونجي صافي عشيري. راك غادا ياسين؟ حنا غاديين معاهم. راك تما عشيري. ضروري نضربوها بطاطا فريت باش نفهمش، نحطوا البيشاميل من التحت وتجي هي من الفوق، عاد نحطوا الدجاج، عاد عاودوا نضربوا لها عاوتاني الفرماج من الفوق. شي اللي كاين دابا نشلو هادشي صافي. تما شلي ضرب لي بطاطا فريت، انا غنتكلف لك بالشيء الاخر. مازال جايين فيديوهات مساطين حمزة. ياسين تنقول لك حمزة، اللعيبة اللي غنضربوا اللي غطلع تبرد، خلي هو مفاجاة هذه. عمر شي واحد ضربها بالرجول، عمر شي واحد ريقل. ترى القنت اللي كيجيب الجوع اصاحبي. قدام البحر، قدام البحر الضربة واخا تكون كاع شحال ما دير معنا والو. اخوان حنا قطعنا الفريش، دابا غنوضو نقليوه. ياسين اش بالك درنا بزاف ولا بركة؟ بركة، راه هو داك ال niveau هذا، هو هذاك، بلا ما نكملوا هاد اللعيبات هادو. بركة بالله هادو صافي باش داكشي يجي ما تحس براسك كتاكلها في الفريش، داكشي يجي mélangé. mélangé داكشي اللي كاين. هادي دابا غنضربوا لها الغسيله ونلوحوها الفرينة طيب في الزيت. وهذا الدجاج راه فيه الخل، مرقد في الخل ومرقد في الخل مزيان. هذا غنقطعوه طريفات طوال. شوف انت بنادم اللي بغى يصاوب اللي كي غيدير لها، واش تقطعهم طريفات طوال قطعهم طريفات طوال، واش تقطعوا مربع داكشي مشرمل قطعها مشرمل. المهم بسم الله، هادي غادي نبداوها بحال هكا. نقطعوها طريفات، هذيك تبان لي تجي تزاد تقطع ياك ياسين؟ ها قطعها مزيان هذه. لا نزيدو نضربوا لها هذا الفخره ولا بلاش؟ خلاها طريفه بحال خلاها مهوره كاع هكا. خليوها مهوره. مرحبا. ها هي نضربوها طريفات طوال الدراري بحال هكا. راه منقيه ما فيها لا شحمه لا والو. الخوت ها الحصيلة كيفاش دايرة. هاد الدجاج مقطع طروفه طوال، و الفريش حنا غنقليوه دابا، غادي نشعلوا العافية، غنديروا الفرينة هي قريبه لينا. راه قتلتنا الشمس، كل ما تيريزا الشمس كتنطن اصاحبي. شعلوا الفرينة ياك. ها الحصيلة كيفاش الخوت. والخوت جينا شعلنا الفرينة هي قادينا، درنا الاشاويش، وين الدم هذا قتلنا في رجلينا. تا شو الدم والله الا كيخرج الدم بالله، كيقرص اصاحبي كيدق كيدق. نحيدوه والله يا سيدي الواقفين فيها غنضربوا لها اللعيبة نحيدوه. غنبقاو نمشيو ونجيو في راحتنا، ياك ياسين؟ داكشي اللي كاين. الموس مع ماضي شوية. الموس حافي. قضية صح. الموس ما معاونش. واو الدراري الفرينة غنغسلو يدينا من هاد العود هذا اللي الفرينة اللي شعلنا، وراه هي شاعله، راه الجمر راه خدام راه ناضي. وهاد الدجاج هذا اللي قطعنا طول غنعاودو نقطعوه مربع، عرفتوا علاش؟ نسينا المقله، غنقطعوه مربع باش يطيب دغيا، نديرو ليه العطريه ديالو باش صافي نحيدوه ونزرعو الفريت حتى هو يدير. هكا احسن ياك ولا لا؟ هكاك مزيان كاع. فاش كان طويل ما غاديش يطيب لينا دغيا، ونسينا المقله غادي نطيبو دابا غير في هاد الكاسرونه هادي. داكشي علاش درنا ليها الطريقة هادي باش يطيب دغيا، باش نزربو على راسنا. الدراري ها هو راه قطعناه طريفات صغار. هادي العطريه فيها التحميره والسكينجبير، فيها البزار. هنا ما كاينش الملحة، تنزيدو شوية الملحة، هادشي اللي فيها. المهم غنخلطو هاد العيبات هادو. العطريه نديروها كاملة، يلاه غتكفي من ديك العطريه. الدراري خاصو يدير شوية زيت العود، ولكن حنا غنديرو هاد الزيت هذا ها هو. زيت العود كيطلع البنه، كيطلع البنه. غنديرو هاد الزيت هذا صافي، هو تخلط العيبات ديالك. طردقهم صغار. صغار. العافية هادشي كلشي. طبيعة تبارك الله كي داير. انا تبارك الله. ناخذ شي واحد نضرب عليه شي رفيسه. انا تبارك الله الاخوان، هاد الغلمه ديال العام الجاي عاوتاني تسمع ثمن خيالي. اش قلت لي يا ياسين؟ تبارك الله كلهم هادو حوليات. واحد اللي وسط طريق. فين هو؟ راه عنده القران. فين هو؟ ها هو الاخوان، ها الاغلبية حوليات. هذا هو الحولي الوحيد واقيلا اللي بان لي انا ياسين. هذاك هو الحولي اللي كيفرق. هذا هو الفحل دابا وسط منه. ولكن واخا هكاك شي تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. ها انتم انا الاخوان اللهم بارك. اسمع اسمع، انا الفرينة. الاخوان الدجاج هو طاب، اللهم بارك. طالع منه واحد الريحة راه من العوشه. ياسين داكشي الدجاج كي جا خويا، دجاج واعر تبارك الله، عطريه بهذاك الشيء ناضي. خوش غنحيدو الدجاج غنحطوه هنا، حيت هاد الكاسرونه هادي دابا غادي غنسرقو فيها الفريت. بغينا نزربو على داكشي بلا ما نبقى حيد، راه ما فيها والو، راه فيها الدجاج، طاب فيها الدجاج راه تلح فيها هادي. بسم الله. الدراري يا حفيظي ستار، راكم عارفين الزيت كتنقص. وعلى القياس. الدراري ها واحد العود كيتكيف، ها هو الشوم كيخرج الدخان، كيخرج الدخان من نيفو. ايوا الاخوان الفريت هي تحمرات. داكشي طالع يا سلام. بسم الله. هالكم ولا راه طابش الخوج. جبانا ياسين الفريج من تم. مزيان الفريت ناضي. طلعت بحال هذيك الشيبس. شيبس ياك ولا لا؟ مقرمله. والحال دور لهم كاميرا يشوفوا هذاك. راه الشمس مشات قبيلة، كانت قهرانه الشمس اصاحبي. دور لهم. شي الجو مشات الشمس. اخوان هاد الدجيجه اللي طابت قبيلة، ها الفريت اللهم بارك، طلعت قرمشه قرمشه. دابا غنصوبوا البيشاميل، غنديروا الزبدة 3 معالق ديال الطحين، وغنديروا نص كاس ديال الحليب، نحركوه مزيان تيعقادو شوية عاد نكبوا الحليب كامل. المهم هاد الكاسرونه جبناها صغيرة ولكن ماشي مشكل. سير 3 المعالق ديال الطحين الاخوان. المهم الا بغيتي دير الزبدة حتى تذوب ديرها، بغيتي تخلطهم خلطهم. الاخوان كتزيدوا واحد شوية ديال الحليب، نتوما عينكم ميزانكم حتى كتخلطوا بعدا، عاد من بعد كتكبوا الحليب كامل، عينكم ميزانكم. هنا راه كاينه الزبدة وكاين الطحين، كتبقاو تحركوا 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 حتى داكشي كيجرى وكيبان لك راه ولا عاقل. الاخوان كتزيدوا معاهم هاد الفرماج هذا، كتحكوه هنا بحال هاد الطريقة هادي. اصلا هو راه غادي يذوب، تحك مزيان وتكب الحليب كامل وتخلط مزيان في السخونيه. هاهي الخوت، هاهي راه عقادت، شو هاهي راه ولات عاقده دابا، هاهي البيشاميل طلعات. وحاجه اخرى دابا الا جينا نهزوها غادي تدفق هذا ياسين مع السخونيه، فهمتي بحال تحلات. غنهزوها غير بقى عيطات ولا غندير لها شي تاويل، الا دفقات لينا راه بحال درنا والو، بحال ما درنا والو، التمارين كاملة بحال ما درنا والو، ولكن راه حتى تما. هاي وعقادش ولا ما عقادش؟ عقادش مزيان، جات مزيان. الاخوان ها ال résultat وصلنا ليها، ها نتوما حنا دابا في la fin. هاد la sauce béchamel تبان مزيان من تما ياسين؟ مزيان. هاد la sauce béchamel غنضربوها من التحت بهاد الطريقة هادي بحال هكا. شوفوا كيفاش جات عاقده، غنضربوا النص من التحت وتخلي النص من الفوق. هانا قرب اخا ياسين، شتي القضية كيفاش بهاد الطريقة هادي. غادي دير الفريت ديالك بهاد الطريقه. شوف حتى بنادم اللي بغى يصوبها يشوف هو كيفاش يدير، واش بغى يدير طبقه في طبقه. المهم على هاد الطريقة هادي بحال هكا. الدجيجه ديالك حتى هي كيبان هادشي ياسين اللي هنا مزيان على هاد الطريقة هادي. بسم الله. انا الاخوان ما كاين دور، مرحبا بكم كاملين، التقليد يبقى عليكم راك حتى تما. المهم من بعد كتكب هاد البيشاميل هادي والفرماج الاحمر وهاد اللعيبة هادي. la sauce ديالها مزيان. تزيدوا هاد الموتزاريلا بحال هكا تفرتشوها من الفوق، ها هي اصلا كتذوب راسها. ونعطيك 4 هنا. ها وحده بحال هكا. وحده بحال هكا. داكشي طبيعي ديال البرية، داكشي ديال الطبيعة. وحده بحال هكا. وحده بحال هكا. اخوان غنحطوها دابا طيب، وهذا الفرماج ديال الفوق باش يطيب حتى هو ويتحمر. غنضرب ليه الالومنيوم وغنحطو جميرات، غنحطو ليه جميرات الفوق. هانتوما الطريقة بحال هكا راكم عارفين. هاد المجيمرات اخوتنا راه قادين الغرض، ها هما راه شي علينا هاد شوية هذا غيسخنهم من الفوق ان شاء الله. الدراري هاد اللعيبة هادي زعش عندنا على العافية، شو قداش تنفخات بالرجوله ما عرفنا شناهو. كيبان لي ديك الفرماج تهز، الفرماج تهز زمطت مع مزامطينه. شو كيتنفخات، شو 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 ترى كانت هابطة شعلت على ام العافية ويت. اللهم بارك اصحابي. الدراري بالرجوله تساليو اللعيبات ديالكم ضروري. شي واحد كيطيب في البرية، كتجي الغابة كطيب ضروري، كلشي عارف، ولكن ضروري من اهم الحوايج اللي تحرص عليهم هما طفي العافية ديالك، حيت تقدر تضيع تشد في داكشي كامل كاع الخضوريه تمشي. واهم حاجة واحدة اخرى الزبال، تا هما الزبل ديالك تا هو جمعو بالرجوله هادشي. شوف هذيك شي لاشين تاع نضربها بالخبز هنا، نضربها حتى هو، نضربها بالخبز. يا غتفك بسم الله. سير تحركت مع الموتور. ولكن الريحة طالعه ناضي، الريحة طالعه ديال ال fromage d'origine. دوق دوق قول لي كيفاش جات بالروج ولا ما تكذبش. معسله كتغوش هنا. بسم الله بسم الله. كيطلع ها انت، كيطلع الفليت، كيطلع العيبات. ها والله مليحة ناضيه ناضيه. والله جا بنينه بالله. سخونة. حرارة طالعه فيه. سخونة. ياسين قبل لك ما طابتش، اش قلتي لي؟ كان نوريك. قال لي ما طابتش، قال لي انا نبالي بها. الدراري والله حتى جات بنينه بالله. شوف شوف ها انت كطلع على الفريت والدجاج. هي ناقصه حاجة واحدة، شنو هي؟ من الفوق هذاك الجمر من الفوق، مع هي كتبغي الفران. الفران شوية. حنا مطيبينها في البرية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون، أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في أذانهم من الصواعق، حضر الموت والله محيط بالكافرين، يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذي من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا الله أندادا وأنتم تعلمون، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وأدعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وتوبوا وآتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثل ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسوياهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.